بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم أصدقائي في حصة أخرى في لا جيستيون دو ستوك اللي غنتعرفوا من خلالها على لي ميثود دو فالوريزاسيون دي ستوك. أولا غنحاولوا نشرحوا شنو كتعني لا فالوريزاسيون دو ستوك. Supposons une entreprise اللي كدير لا فابريكاسيون ديال واحد البرودوي إكس، دونك كتكون محتاجة la matière première. Alors, le service approvisionnement كيكون عندنا un stock de matière première. À un moment donné T1, l'entreprise date une opération d'achat de 100 kg de la matière première avec un prix unitaire ديال 2 دراهم. Pour fabriquer un produit X, كنحتاجو 1 kg de la matière première. مزيان. Le service production va produire par exemple 50 unités من البرودوي X. Donc كيكون محتاج combien pour fabriquer 50 unités 50 غنحتاجو 50 كيلوغرام من لا ماتيير بروميير. بالنسبه لا كونطابيليتي اناليتيك، باش نحسبوا لو كو دو برودكسيون فضروري كيخصنا نعرفوا لو كو دو سورتي د لا ماتيير بروميير. شنو كيساوي لو كو دو برودكسيون؟ هو لا سوم ديال لي شارج direct plus les charges indirectes. بالنسبة لي شارج direct كيساوي le coût de sortie de la matière première plus la main d'œuvre directe. كتبقى عندنا هنا les charges indirectes. Supposons مثلا que la main d'œuvre 40 dirhams et les charges indirectes 10 دراهم. Alors فبالنسبه لهاد الحاله عندنايا لونطري ديال 100 كيلوغرام من لا ماتيير بروميير ولا سورتي ديال 50 كيلوغرام. لو كو ديالها هو 2 دراهم. دونك بور كالكولي لو كو دو برودكسيون في هاد الحاله، كو د لا ماتيير بروميير 2 دراهم في 50 كيلوغرام غتعطينا 100 بلس لا مان دوفر 40 بلس لي شارج انديريكت 10 دراهم. دونك لو كو في هذه الحاله 150 كنقسموها على لا كونتيتي فابريكي 50. الوغ كنلقاو في هذه الحاله 3 دراهم كود برودكسيون بور فابريكي اون unité من البرودوي برودوي اكس. فلو كود برودكسيون ديالها هو 3 دراهم. لحد الان سي تري بيان. الوغ نشوفو اون اوتر سيتوياسيون. à un moment donné T2, l'entreprise date une deuxième opération d'achat de la matière première de 70 kg, mais هاد المره avec un prix unitaire ديال 3 دراهم. دونك كيكون عندنا في ستوك 100 كيلوغرام اللي البري unitaire ديالها جوج دراهم، وعندنا 70 كيلوغرام اللي البري unitaire ديالها هو 3 دراهم. الوغ بالنسبه للكود برودكسيون في هاد الحاله نقدروا نحسبوه اللي كيساوي عندنا 50 كيلوغرام نضربها في 3 دراهم هي 150 بلس 50 تعطينا هي 200 مقسومه على لا كونتيتي. دونك كود برودكسيون في هذه الحاله 4 دراهم. دونك الا استعملنا هاد لا ماتيير بروميير اللي 2 دراهم كنحصلوا على 3 دراهم، والا استعملنا لا ماتيير بروميير اللي الكود ديالها 3 دراهم كنحصلوا على ان كود برودكسيون ديال 4 دراهم. دونك هنا كيجي هنا جات لا فالوريزاسيون
دي ستوك، يعني كنشوفوا القيمه ديال لا ماتيغ بروميير اللي كتخرج من ستوك. دونك ضروري خصنا نعرفوا لو كود ستورتي. الوغ فبالنسبه لهاد الحاله واش نحسبوا 2 دراهم اولا 3 دراهم؟ دونك هنا كيجي، دونك هنا عندنا المشكل وكيجي الدور ديال لي ميثود دو فالوريزاسيون دي ستوك. لونتربريز كتحدد اش من ميثود باش غتجيري لو ستوك ديالها. الوغ غنحاولوا نتبعوا نفس الطريقه باش نتعرفوا على لي ميثود دو فالوريزاسيون دي ستوك. دونك هنا في لو سيرفيس approvisionnement كيكون عندنا ان ستوك de matières premières. Par exemple, le 1, le mois 4, l'achat de 200 kg de la matière première avec un prix unitaire ديال 8 دراهم. كذلك عندنا مثلا le 5, le mois 4, deuxième opération d'achat de 150 kg avec un prix unitaire ديال 10 دراهم. دونك عندنا في ستوك 200 كيلوغرام من لا ماتيير بروميير اللي لو بري يونيتير ديالها هو 8 دراهم، وعندنا 150 كيلوغرام البري يونيتير ديالها هو 10 دراهم. الوغ لو سيرفيس برودكسيون va produire 50 unités من البرودوي X. غنحاولوا نغيروا المعطيات نشوفوا une autre situation. pour fabriquer le produit X كنحتاجو مثلا 2 كيلوغرام من لا ماتيير بروميير. الوغ في هذه الحاله l'entreprise ou bien le service production aura besoin de 100 كيلوغرام من لا ماتيير بروميير. دونك التساؤل هو واش غنستعملوا لو بري 8 دراهم اولا 10 دراهم. دونك هنا كيجي لي ميثود d'approvisionnement او عفوا لي ميثود دو فالوريزاسيون دو ستوك اللي عندنا. لا بروميير ميثود اللي هي فيفو، لا ميثود فيفو اللي كتعني first in first out، يعني لو premier entrée هو لو premier qui va sortir. donc هذه la première méthode. le premier في هذه الحالة عندنا le premier entrée هو de la quantité 200 كيلوغرام اللي الثمن ديالها 8 دراهم. donc c'est le premier qui va sortir. بالنسبة la valorisation le coût de sortie de la matière première ديالها 100 كيلوغرام غنحسبوا 8 دراهم. donc le premier entrée هو le premier qui va sortir. وهاد لا ميثود فيفو كنستعملوها غالبا لي برودوي بيريستابل، المواد اللي كتنتهي مده الصلاحيه ديالهم، مثلا الحليب، الفرماج، دانون الى غير ذلك. فالحليب مثلا اللي دخل البارح، دونك لو بروميي اونطري اللي دخل البارح فهو الاول اللي كنحاولوا نبيعو اليوم. مزيان. ثم عندنا لا دوزيام ميثود اللي هي ليفو. لا ميثود ليفو اللي كتعني last in first out، يعني le dernier entré هو le premier qui va sortir. donc فلا كونتيتي اللي دخلت الستوك اخر مره لو dernier entré فهي الاولى اللي غادي تخرج. الوغ في الحاله الاولى هنا خرجت 100، فكتبقى عندنا في ستوك 100 لا ماتيغ بروميير اللي الثمن ديالها 8 دراهم و150 اللي الثمن ديالها 10 دراهم. بالنسبه لا ميثود ليفو ف لو ديرنيي اونطري اللي هو 150 كيلوغرام سي لو بروميي كي فا سورتير. دونك في هذه الحاله غنحسبوا الثمن ديال 10 دراهم. لو ديرنيي اونطري هو الاول كي فا سورتير. دونك هنا كتجي لا فالوريزاسيون دو ستوك، يعني القيمه كنعطيو القيمه ديال لا مارشونديز او لا ماتيير بروميير اللي خرجت من ستوك. دونك ليفو لاست ان
فيرست اوت. وهذه غالبا كنستعملوها لي برودوي اللي القيمه ديالهم كترتفع مع مرور الزمن، يعني كل ما بقى عندنا البرودوي او لا ماتيير بروميير في ستوك لمده طويله، ف لا فالور القيمه ديالو كترتفع. ثم اخيرا عندنا لا تخوازيام ميثود اللي هي الكموب، لو كو موين unitaire pondéré. بالنسبه للكو موين unitaire pondéré فعندنا جوج حالات، اما كنحسبوا لو كو موين unitaire pondéré en fin de période، او لا كنديروا لو كو موين unitaire pondéré après chaque entrée. Donc après chaque entrée كنحسبوا le coût moyen unitaire pondéré. Pour calculer le coût moyen unitaire pondéré فكنحسبوا la valeur ديال la marchandise ou la matière première اللي دخلت 200 فوا 8 تعطينا 1600 درهم بلس لا فالور ديال لا دوزيام اونطري 150 في 10 دراهم اللي هي 1500 درهم، ثم كنقسموها على لا كونتيتي اللي عندنا في ستوك. دونك هنا غترجع لا كونتيتي هي 200، كنقسموها على لا كونتيتي اللي عندنا اون ستوك 200 كيلوغرام بلس 150 كيلوغرام اللي هي 350. دونك لو كو موين يونيتير بونديري في هذه الحاله كيساوي بعد الحساب 8 دراهم فاصله 86. الوغ لاحظوا انه 200 كيلوغرام دخلت للستوك ب 8 دراهم و 150 كيلوغرام دخلت للستوك ب 10 دراهم، مي لا سورتي ديال هاد 100 كيلوغرام خرجناها باستعمال الكميب اللي هي 8 دراهم فاصله 86. دونك بالنسبه لي ميثود دو فالوريزاسيون قلنا عندنا 3 ميثود. لا بروميير ميثود اللي هي فيفو فيرست ان فيرست اوت، يعني لو بروميير اونتري فهو لو بروميير كي va sortir. ثم لا دوزيام ميثود ليفو لاست ان فيرست اوت، يعني لو ديرنيي اونتري اخر برودوي دخل للستوك فهو لو بروميير كي va sortir. ثم لا تخوازيام ميثود لو كو موين يونيتير بونديري، فكنديروا لا موين ديال هاد لي كو هادو. فلاحظوا انه 8 دراهم و 10 دراهم، دونك لو كو دو سورتي دو لا ماتيير بروميير في هاد الحاله هو 8.86. اذا لاحظوا اصدقائي انه انطلاقا من هاد الشيما كنحاول نستوعب اكثر المعنى ديال لابروفيزيونمون. دونك لابروفيزيونمون سي فورنير لي زارتيكل نيسيسير، كنحاول نجيب اش لا ماتيير بروميير اللي كتكون محتاجها البرودكسيون. فكما كتلاحظوا لابروفيزيونمون سي ان فورنيسور ديال البرودكسيون، دونك il fournit les articles و le production le service production شنو c'est un client ديال l'approvisionnement, c'est un client interne.